حاصل في جرتهم، يا الناس تعيط له بوضوي وهو ديما طافياني كحلة ديما وما بين الضوي من كل جهة مخلطاني، الناس تعيط له بوضوي وهو ديما طافياني كحلة ديما وما بين الضوي من كل جهة مخلطاني. والله غير خرجها من الميزيرية عدا. نقول لكم حاجة نقولها لكم franchement، أنا متزوج. كاينة شي كاينة زينب. ايه شفتها. يا ما ظنيش إلا هذيك كبيرة تغير، إلا نغير أنا اللي غادي نغير. سلفني وما تخافش، نرد خويا أنا ما تخافش. أنا الورث وهذاك بوضوة صاحبي ماشي سهل، داها طمع. ما فهمتينيش باش كي تروح زينب انا ندي بلاصتها. هو حنا بينا الصوالده، يا حنا بينا لهنا. السمانة الجاية ان شاء الله نكملوها. باغي نسقسيك بويا، علاش راك مقلق على زينب؟ راها عادة صغيرة. ايه اخويا الدراهم عندهم ما يديروا. واش من دراهم هذا؟ زعما ماشي تاعك بريا، اسمح لي. روح لا تربحك، لا تربحك يا بلحق. حوجي شدرت روحي، عمرت روحي دين وعطيت الكلمة للراجل الطفلة. وش نقول بوضو 10 ملايين ولا parure. حوجي. عمي تأمني عمي، ملي جانا الخير راه غير مزيان. شوف شت واحد التلفزيون شباب بالبزاف وكبير، راه عجبني، كون غير تشريه لي. نشريه بالقمر، لا ورث لا دراهم، طفرت لا زواج لا انت لا خوك، ما كان والو تربح. بصح عمي انا درت النية في الزواج. ديرها لروحك. ضاع الورث ضاع كي يدير عدا، ضاع وضيعني معاه، ضاع الورث ضاع. غني يا بارد القلب غني. زينب ما تقريش اليوم بنتي؟ دوك نتقهوى بويا ونروح. هيا هاصي روحك يا بنتي. نتقهوى انت اللي تخدم. صباح الخير بويا. هاني خارج زينب. نتقهوى بويا وروح. دوك نروح نتقهوى في القهوة عند علي. مسكين بويا راح بلا قهوة، دوك يزيد كاع النهار وهو واقف في هذيك السجنة والسمش تضرب فيه وجلالي نيرفي فيه. والله لا حرام شرا يصرا فيا لويزا، حرام. زينب اختي وانا علاه راكي تشوفي بعينك سيد شحال ما خطره نهضر معاه. بويا عمره ولا نايفني هاك. والله لا راه غايدني يا لويزا اختي، غادي تكتلها زحفه، راه غير يرد لقلبه ويكرب وتطفر فينا غير حنا. ما كفاش رانا يتامى من الام نزيدو الاب تاني. صح زينب اختي خمي معايا شندير باش بويا يعاود يرضى عليا. كاينه مرة واحدة اللي تدخل الفرح لقلب بونا، خالتي هواريه. كيفاش نسيت خالتي هواريه؟ قدرها عالي عند بويا. واش من خالتي هواريه انت تاني؟ ما تقولي ليش راكي على خالتي زوينة. لا كنت ليه direct crise cardiaque. على من راكي تهضري؟ الضاويه. الضاويه يا لويزا اختي، في هاد الدنيا يليق واحد يسمح من حقه شوية ويضحي على جال الناس اللي يبغيهم، وكيما يقولوا يليق الجبال طاطي باش الريح تفوت، وغير الضاويه اللي تفرح بونا. ودبري راسك، انا نروح نبدل راني retard. بويا علاه تخمم بويا علاه؟ الورث ما جاش على حنا زدنا معاه. ان شاء الله نخدم ونزين روحي وندير تشغيل شباب ونفرح بويا. وانا شنو نقول؟ صحابي عرضتهم وكاع كان والو، زينب راحت. باه قبل ها كنت الدراهم اللي كنت تاكل عليهم ما كان والو. وش نقول لهذاك بوضو؟ ياك شين مطيحني في ال village. والو. لا غالب. ما نخليكش انا نطيح قيمتك، انا نروح عنده ونفهمه، نقول له يا خويا ما عندناش، تعطينا البنت ولا لا؟ هاكا بويا. الله يسهل عليك. وش نقول لك؟ مكتوب الله. ما قابل المال غير مولاه. انا ما جايب خدام، جايب ماك عندي انا هنايا. هات جلالي يا دار الحماره شربتها؟ واه ça y est. وهذا الحريق اللي راه منا يا ولدي، همشي قلت لك قلعه. هادي انا نخدم في السجنه ولا في الحريق كي ندير؟ لا غالب، يد واحدة ما تصفق. يا زيد تلفت لي راي. اسمح لي يا ولدي، اسمح لي. كي راك يا ولدي؟ اسمح لي. السلام عليكم، كي راك؟ لاباس. لاباس الحمد لله. هذه هي السجنه تاع عمك بوضو. الله يبارك شابه، بصح يليق لها ماليها، يليق لها كما يقول لك بالفرنسي راهي mal organisée، يليق لها واحد تاع حرفه. هاد الهضرة كاع كنا نهضروها بالحرارة وكاع، هذه الارض والدجاج العرق ماشي الخضرة. ايوا تلف عليا وجهك غادي تسهر على سيبي قدامي، ما يحشموش ولاد اليوم. صغار، صغير مسكين صغير. هاو صغير يبدا يقعد في دارهم، هو جاي يهبلني. ما ديرش عليه. اش بغيت نقول لك عمي بوضو؟ واه ولدي. على العرس. يا خويا العرس كيما تفاهمنا، انا شوية صويلات اللي عندي ومع ذاك الامانة اللي جاتكم حنخلطوا ونديروا حاجة زينة نعموا عيني العديان. بصح اسمح لي باش نخلعوا ناس ال village يليق يجوا. ولدي هو يليق يجوا يليق نعرضوا كاع ناس ال village، غادي نديروا حاجة كبيرة ولدي، غادي نمشي زعاقه. ما فهمتنيش، مازال ما تفهمني. يا راني فاهمك يا ولدي، على بالي حنا كبار وعندنا العقلية تاع بكري، بصح ولدي اللي نتبعوا la jeunesse تاع دروك. بس على بالي ولاد اليوم يبغوا يديروا العرس في الصاله وكل شيء، ما كاش كاع مشكلة ولدي. العرس ما يجي لا في الدار لا في الصاله. ما يجي لا في الدار ولا في الصاله. عاود جينا بغيت ديرها في السجن. راه يطنز عليا تاني درك وصلنا للناس. عمي بوضو نقولها لك من التالية، بويا ما جاش الورث. ولدي على بالك هي مسكت عند الطبيب تاع الودنين وقال لي ماشي نسمع مليح، عاودها لي بشوية ولدي. بويا ما جاش الورث. بوك ما جاش الورث. صح سيدي صح. شفت انا ما كنت باغي، انا خدمت كل شيء باش ندي بنتك، الله غالب كنت طامع يجيني ورث ما جانيش. دروك انا ما نغبنكش، باش نغبنك ما نغبنكش، ما نديهاش وما نغبنكش. اسمح لي. السلام عليكم. ها عدا ولدي، ها عدا ولدي، روح سيدي، ها روح عدا ولدي. يا ولدي ما نغبنكش. ما يا تغبني من ما تديهاش، بصح ما تخليها لي في الدار تغبني يا ولدي، ادي الله يسهل. شوف يا ولدي على بالك عمك بوضه وبالك انت ما تعرفش مليح، انا عندي كلمتي هي راس مالي، وانا جيت قصدتوني في الدار البنت عطيتها لكم، انا هضرتي ما نوليش فيها. يا خويا الا بغيت ديها اليوم ديها اليوم، تبغيها غدوه روح ديها غدوه، دبر راسك. هذا صامد هذا. داوية داوية. مسعودة بنتي جيتي؟ كي راكي دايرة غاية؟ الحمد لله. ça y est سرحوك خواتاتك طلقوك باش تجي عندي؟ لا لويزا اختي. مالها لويزا تاني مالها؟ وقبل نهود عندها ماني نروح عند بوضه وشاري باغية من عندي هذه، بغيت تهبل؟ لا قالت لك حشيه روحي عندها مسحقياتك. ياه انا نجي عندها؟ واه. اي صحة قولها من بعد نجي عندك. هي هكاش مشكل، هيا روحي صح. داق المروح عليهم ولا نشبر من يفجي الهم عليا. ادي ادي ادي. والله العظيم الا ما زلت شباب وما زلت حاكم في روحي. با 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 با. بصح غير شوية تاع الشيب، بصح معليش راه طابعني. بن عمي هذا الجلالي قلت له placer l'ampoule ما بلاصاهاش. هيا هضر معاه انت دروك. يا خيتي هذا شتا هو لا هذا؟ مالك؟ شو صرا؟ والو، كلشي ما داره ولدك الجلالي باش يبلاصي هذيك l'ampoule لهي فوق، خلاني قلبي رحت بلاصيتها عشي طايح، ضربتني ال pointe تاع الطابله. شوفي دراعي. يا اللي قالوه كاع ما كذبوش عليك. شا قالوا عليا؟ شا قالوا عليا؟ هذه غير عينك ولت عليك. في بالي راك مقرود. قارع قارع، نعيط للجلالي يجي يديك للسبيطار. اي اي اي. سي بودو، سي بودو، سي حمو يا سيدي، مرحبا بك. العقبات عياتني. ها خويا، حنا تاني رانا كيما هكا. كي راك سي بودو؟ ها ودي مليح لك sport، بعد دخل كر شوية. انا قاعد نجري، sport خاطيني. ايوا معليش. هادو البيعة سي بودو؟ يا ودي ماشي البيع، هاو عندي الزواج، راك تشوف راه كلالي كاع كرمه. هيا ندير هذا القاش تاع الجلالي باش نهربه. كيما تاع بكري كيديروا هكا، مابقاش بيخوفوا الزواوش. كيما تاع بكري كي راحوا صوالح بكري يا ودي كاع الخير راح معاهم. قول لي يا سي حمو، خير ما جابك؟ اودي سي بودو، شنو نقول لك، انا جاي وحشمان و واش كي نقول لك، كي نقول لك جاي وحشمان، الا في قلبك شوية خوخ ولا لا نعطي لخويا هذه ال ferme تاع خوك يا خويا. لا لا، الخوخ من جراح رايح ندي معايا شوية، بصح ماشي غير قضية خوخ. انا ثاني بربي هذوك هذه شهرين خطبتك على البنت وطولت عليا، زعما كي نقول لك انا حشمان. ما شنو نقول لك؟ سي بودو، ولا فيها شروط راني قابل. شروط ما كاش مشكل. حاودي يا سي حمو، انا قلت لك شروط ولياك تشوفي انا انسان طماع قدامك. حاودي وانما كي غادي نفهمك دروك والله العظيم. حاودي غادي نقولها لك franchement. حاودي انا البنت هضرت معاها وما قبلتش، حابة تقعد لي في داك الغولة، خلط بويا وكي غادي ندير انا؟ اسمح لي، مازال ما فهمتش، عاود فهمني. حاودي هذيك الغولة اللي عندي في الدار، ها ما باغي تزوج ما باغي تقيلني، هاو كي غادي ندير معاها اخويا؟ ها سبحان الله، دوك اللي قاعد يسايسها وغادي يسايس يسايس، وكي غادي نديرو اخويا؟ الله غالب، كلشي بالمكتوب، ها الزواج ثاني بالمكتوب. زعما انا مش قابلتني يا ودي، ما قلتلكش انت، هلا هلا تقلبيش حضرتي، قلت لك البنت ماش قابله الفكرة تاع الزواج، ماشي انت، وانت دير زين، حنا نلقوا واحد كي خير منك. سي بودو، مادام ما درنا والو. ما درنا والو. تبقى على خير وتهلا في روحك. هنقلك شوية شتوية. ما عندي ما تفوت لك. حي واش غادي نقول لك انا؟ ايوا الله غالب. بصح سي بودو كاين حاجة. اربح اربح. انا ثاني غادي نقول لك حاجة. سي بودو، جيت نهضر معاك ومش عارف كي نبدا وكي نكملك، ما باش كي نقول لك الحشمة منك. يا ودي ما تحشمش مني يا خويا، خاصك دراهم راني هنا، تعرف بلي عمك بوضو انسان فحشوش. ماشي قضية دراهم، دراهم انت غادي تخرجهم انت من جيبك. خرجت دراهم من جيبي؟ هذه ما فهمتهاش. شوف هي بالعربية، هذه 3 شهور وانا كان عندي 3 براو تاعك تاع الماء غلاض، وقلت مين غادي فيها السوبيه وفيها الفاميليا وفيها من زعما، قلت انا نخليهم عندي زعما نشوف كي ندير نحملها في روحي. بصح ساعات باليومين زعما ما درنا والو، حمالي خاطيني هاك براوتك 3 براوات تاع الماء ودبر راسك والسلام عليكم. غليظة عندها الصح تاع الماء جايبها لي حتى اليوم يا شراره، عندهم الصح الفيلاج يقول عليك شراره يا سيدي، والله ما تربح. طالع شوف الجلالي، هات لك ذاك الكلبة عطاك ديانا، ها كولي كولي شراره. مرحبا بك الداويه. الله يسلمك. زارتنا بركة. يسلمك يسلمك. نكب لك شوية قهوة. لا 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 صحيتي، الطبيب راه ما نحى عليا، قال لي دير لك les nerfs ونولي نصطفك غير وحدي. ياه روح دير لك كاس اتاي. والو والو، لاتاي يدير لي الحريق في l'estomac. حاجة باردة. لا لا والله تعرفي في غير وجهك صبحت مريضه بالحلاقم وغير السكتي. شتي لاباس عليك. الله يسلمك. شوفي الضاويه، انت يا مرا مسقمه بزاف وانا كنت غالطه فيك، سمحي لي. ديرها بينا غير الشيطان الله ينعله ويخزيه. يا سبحان الله والله العظيم الشيطان نيشان، هذه كلمة قلتيها، الشيطان والتشوطين. انا نبغيك، انا دايرتك كي اختي الصغيرة، انت يا مرا مليحة ومرا زينة، ما عندي ما نقول فيك، وقافزه الله يبارك كل اسبوع بحرفه. والله العظيم اللي نسمعه باغي يتزوج نقول لهم راهي كاينه وحده سكر. الله يسلمك. مسعوده جيبي هذيك الامانة. امانه؟ يا انا نروح. لا استني، الامانة ليك انتي. ليا؟ هاكي هذا cadeau شريته لك، ان شاء الله برك يعجبك ويجي قدك. cadeau ليا؟ ليك. اذا ما جاش قدك قولي لي نبدله لك. لا يجي قدي، يجي قدي والله العظيم، والله لا نبغيك انا حق ربي والله العظيم. داويه سمحي لي. راني مسامحاتك دنيا واخره. شربي قهوة. خير ما مساء الخير. وين كنت؟ من الصباح رانا نحوسو عليك، منين نحتاجوك ما نلقوكش. علاش كاين؟ هابوك جاي يصلح هذيك l'ampoule راه تعشى مقرود. ويا درا سلامات؟ سلامات، رانا داويناه ودرنا له واحد الجبيرة. واش داه يخرب في الضو حتى نجي انا normalement وانا نبدل l'ampoule. خليني ولدي نهضر معاك. انت راك باغي تقعد غير كيما هكا؟ ها؟ كيف نقعد غير كيما هكا؟ ما فهمتش، فهميني. ها وانت تبقى غير غادي ومولي دائما تتقرصن، عمرك ما تولي معلم. انا طبيب، انا هذه هي خدمتي، راني قاعد في خدمتي. وين انت باه تولي معلم؟ حنبوك قولي. ما تحسيش على ربي، دعينا بالك نولي معلم. ها بغيت نزوجك يا ولدي ونفرح بيك. عاودي الزواج امها، كل خطره تجبدي لي على الزواج. ها فرحني يا ولدي. على ما نمشي نفرحك، الخلصة راني كي نخلصها من عند عمي بوضو نجيبها لك. عمك بوضه وفكرتني، ها بغيت نزوجك مع زينب. غير التقرقيج تاع بوها ونزيد نديها هي، هذه هي مكتوبها حاجة وانا مكتوبي تاني ربي يجيب لي من جهة وقت اخرى. خلينا من هذا الزواج، خلينا. يا درا كاش قهوة كاش. غير تما بدلت لي الهضرة، كنت نهضر لك على الزواج قلبتها لي على القهوة. خرج عليا، خرج عليا الكوزينة خير لك. كاينه في الكوزينة. راني نقول لك خرج. صح. ولا الضروب تاع اخر الزمن ما يعرفوش كاع صلاحهم وين راه. عمري قولي لي، غير ما كليتي والو، ما شربتي والو، غير درتي كيما وصيتك. بصح قولي لي هذيك اللفعه تاع لويزا علاش عيطت لك؟ كاش ما سحقت عندك؟ اما احرام عليك تقولي لها لفعه، دروك ولد قطس يا موا تقولي لها قعدي تقعد. ارواحي نقول لك، ارواحي شوفي. اكليت وشربت وضحكت وزادوا عطاوني ال cadeau. يا تفكرت مازال ما قصش ال cadeau، راني رايحة نشوفه. هذه ما تكون غير لويزا كاش ما وجدت لها حاجة جديدة. بو عليا، بو على دقتي، حسيتو كاع هذاك السي تاع والعشوب تاعو. ايه واقيلا العشوب هم بداو يديروا في الخدمة تاعهم. علاش انا كنت ما نجربش ونشرب هذوك العشوب؟ وقيلا سمير يا عمري هكذاك انا وبنتي نديروا عرس في ليلة واحدة ونبدا. بويا راني جبت لك قهيوه باش تقعد راسك. ما نشربش يا سيدي، يا سيدي فارقيني ما نشربش. انا قلت انت تشرب قهوة وانا نحكي لك على اللي جات اليوم. شكون هذه اللي جات اليوم؟ ها كاين ديك خالتك الهواريه ولا كاين ديك الغولة تاع زوينة؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا بويا راك غلط، لا خالتي هواريه ولا زوينة. صح من راك منايفني ما شقاش نحكي لك. لويزا يا بنتي سامحيني، هو ما كانش كاع اللي غلط. بويا هادي عزيزه على قلبك بزاف، وكنت مريحه في بلاصتك ودرت لها قهوة كيما قهوتك وخطبتها لك. هو تخطبي بلا ما تشاوريني؟ ها هو لي انا اللي مقطوع من الشجرة؟ والله انا يتيم والله كيفاه مانيش فاهمه بنتي. صايب بويا ما تقلقش روحك، غدوه نروح عند ضاويه جارتنا ونقولها بطلنا. شكون بنتي؟ عاوديها غير بشوية. ضاويه جارتنا. الضاويه يا بنتي شتيها في المنام، ان شاء الله كيما اليوم ان شاء الله يا بنتي. انا كسموني بوضو. وانتي؟ لويزا بنت بوضو. تسمى ما كيش تنومي يا بنتي، ما راكيش تنومي. انت خطفتي لي الضاويه، صغرتي يا لويزا صغرتي.